السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى كلشي يكون لاباس. المهم بنات، نعرفكم براسي. البنات اللي عندي في الجروب ديالي راه كيعرفوني مزيان مزيان، والبنات يعني جدادات اللي معانا كنتمنى انني نكون في حسن الظن ديالكم كاملين. المهم انا الاسم ديالي خديجه كازاويه، كما كيقولوا لي خجل الكازاويه. كنعيش في كاتالونيا، ليريدا بالضبط. الحمد لله يعني عندي جروب ديال الواتساب، ديال تيليجرام، ديال انستغرام، ديال الفيسبوك. ودابا دخلت لهاد الدومين هذا ديال اليوتيوب. كنتمنى انني يعني نزيد فيه لقدام ان شاء الله، وهذا الشيء ان شاء الله غيكون بالمجهودات ديالكم نتوما، اللي يعني بنادم كيزيد لقدام بالناس ديالو كيرجع لقدام بالناس ديالو. الحمد لله الناس اللي عندي كنفتخر بكم كاملين البنات، كلكم في المستوى، كلكم خواتاتي ماشي تا كليانات عندي، خواتاتي وراكم نتوما عارفيني وكتقولوها ديما. المهم بالنسبه لهذا الموديل هذا اللي غنهضر لكم عليه اليوم، هذا كاتالينا. هذا الموديل هذا كنت جبت منه في الاول وطلبوه ليا البنات بزاف بزاف وما بقاش. حاليا الحمد لله بمجهود ديال هبه، الاخت هبه اللي عندنا في مصر، هي والزوج ديالها، بمجهود ديالهم الحمد لله يعني لقات الموديل وصيفطته ليا، والحمد لله الحمد لله ان السلعه كلها وصلت تبارك الله. وصل عن بين غنحط لكم الفيديو كامل ديال كل حاجه على الطبيعه ديالها. هانتوما كما كتشوفوا يعني المبرة حرير، فيه العقيق، فيه الصم، فيه يعني شي حوايج غزالين غزالين غزالين. اللي خدتو ما غاديش تندم عليه. مهم كنشكر بزاف البنات ديالي ديال الجروب، وكنشكر البنات الجدادات اللي دخلوا عندي، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. وكنشكر الاخت هبه بزاف بزاف، هي والزوج ديالها احمد، اللي يعني كيديروا مجهود كبير باش كيجيبوا لنا السلعه باش كنقدروا حتى حنا نوصلوها لكم. هانتوما البنات، هذا عاوتاني الموديل ديال كاتالينا. هذا اللون الثالث اللي فيه ثلاثه الالوان. كاين هذا فيه 4، نسيت لكم البنات يعني المرون ما صورتوش لكم، ان شاء الله المره الجايه نصوروا لكم. هذا اللون تا هو غزال كما كتشوفوا، هو بريانتي. كنتمنى البنات ان يعني هذا الشيء يعجبكم. كما كتشوفوا السلعه يعني متقونه بزاف. هذا الموديل ديال كاتالينا اللي كانوا طلبوه البنات بزاف، ها هو كما كتشوفوا العقيقات والطرز اللي فيه. هذا كانوا طلبوه ليا البنات بزاف، ولكن المشكل اللي كاين هو ما كانش، كان تقاده ما بقاش خرج. وحاليا الحمد لله يعني المصريه يعني دارت اكثر من جهدها، كنشكرها بزاف. كنشكر هبه ويعني تا امل، كنشكر المصريات كاملين يعني في المستوى. الحمد لله كما كتشوفوا الثوب ديالو يعني رطب، ديك المبره رطبه، يعني كيجي في اللبس غزال. هانتوما كما شفتوه. زعما الصراحه السلعه ديال مصر غزاله بزاف، انا بعدا كتعجبني السلعه ديال مصر. حتى تركيا كتكون في المستوى، ولكن ديال مصر انا بعدا كتعجبني، يعني عندهم الاتقان بزاف. يعني ديال كاتالينانيت في كما كيقولوا المصريين في البطيخي. المهم حتى هو نفس الديكور اللي فيه القدام، ها اليدين ديالو. هذا كيكون عليه اقبال بزاف من عند البنات. كنتمنى انه يعجبكم البنات ان شاء الله. يعني اي سلعه كتجي راه كندير لكم الفيديو ديالها باش تشوفوها على الطبيعه، يعني باش تكونوا عارفين الموديل كي داير. بنات هذا الموديل الثاني اللي يلا خرج، هذا يلا خارج في مصر. كما كتشوفوا هادشي كاين في اليدين. هذا الموديل كيشبه الاخر، غير هو يعني الاخر اللي خرج دابا في هاد الشكل ديال هاد القفطان هذا. كما كتشوفوا يعني الكولون كيكون الاستيك، الطرز ديالو لقدام. ها نتوما نقربوا لكم مزيان كما كتشوفوا، يعني تبارك الله وصلان به السلعه ديال مصر غزاله بزاف. هذا اللور ديالو كيكون، ها نتوما الحزام ديالو كيتعقد على حساب الفورمه ديال اللي غادي تلبسوا.
انا نبعد لكم باش تشوفوا يعني كيفاش كيجي. دوري يا سميتي. ها نتوما، ها هو دابا كما كتشوفوا. هذا الموديل الثاني، انا غنوريه لكم في الخضر ملكي. هذا الخضر الملكي ها هو، يعني كما كتشوفوه كما شفتوه في الفيديو الاول. ها الكم ديالو، ها انتم كما كتشوفوا الطرز، يعني شي حاجه زوينه ومتقونه في الخياطه. ها القدام ديالو تا هو بالسروال بحال الاخر، يعني نفس الديكور. اللور ديالو تا هو كيجي بالصمطه، يعني بالحزام ديالو كتحزميه على حساب الفورمه اللي عندك. ها انتم البنات، ها هو غيجي من القدام ومن اللور. رحت فيها صافي. ها انتم كما كتشوفوا يعني نفس الديكور ديال الزرق اللي درت لكم، والقرونه ها هو في الملكي، في الخضر الملكي. البنات كما كتشوفوا هذه هي العبايه اللي تبارك الله وصلى على النبي، كاع الناس يعني كيبغيوها. هذه كتكون عليها يعني كوموند كتير الحمد لله، لانها صراحه كتستاهل. عندها الحزام ديالها، كتقدري تنقصي ولا تزيدي على حساب لا فورم ديالك. هانتوما كتشوفوا القدام ديالها كي داير. هذا الصدر ديالها كله بريانتي. هانتوما ها اللور ديالها تا هو يعني بريانتي. هانتوما كتجي بحال الايفازي ولكن غزاله. عندها الشال ديالها، وانتما كما كتشوفوا نسيت هذه بالنسبه لليدين، يعني فيها الديكوراسيون هذا زوين. بالنسبه للشال هانتوما كيف كتشوفوه، وفيه واحد العقيقات يعني في الجناب، ها هما كما كتشوفوا هنايا. غزاله تبارك الله. هذه بصحتك خديجه، خديجه فرنسا، بصحتك. هانتوما البنات هذه حتى هي عبايه. انا نقرب لكم باش تشوفوا مزيان العقيق اللي فيها، ومتقونه في الخدمه ديالها. هانتوما هذا الكم ديالها كيجي هكا فيه الشبكه وفيه العقيقات. بالنسبه للقب ديالها ها هو كي داير، ولكن ماشي يعني قب ماشي بحال ديالنا ديال المغرب، يعني كيجي غير من الفوق، كيدار فوق الراس الا كنتي غادا خارجه ولا شي حاجه، ولا كتخليه ديكور. عندك بالنسبه للتحت ديالها نفس الطرز، وكتجي يعني كما كتشوفوا ايفازي من الفوق، ومن تحت كتجي عريضه شويه. هذه البنات يعني بحال كما كنقولوا كتلبسيها بحال جليبيه مغربيه. هانتوما كما كتشوفوا تقريبا جلابه مغربيه، غير هي يعني خفيفه. فيها في اليدين كما كتشوفوا هانتوما العقيقات اللي كاينين قدام كاينين في اليدين. كتجيب القب ديالها ها هو كما كتشوفوا، الثوب يعني خفيف وزوين. كتجي ايفازي. صحتك اختي نور، يعني تا نور ما صورتش لك اختي بزاف، حتى يعني ما صورتش لك الموديلات الاخرى اللي كان راكي طالبه، حيت راكي عارفه مره اخرى ان شاء الله غادي نصورهم لك. البنات هذه عبايه، انتما كما كتشوفوا القب ديالها كيجي فيه هاد العقيقات هادو. هانتوما كتجي بحال جلابه مغربيه، غير هي كتجي يعني ايفازي، كتجي غزاله. ها الشبكه ديالها هنايا كما كتشوفوا، ها البروشيطه ديالها، وكما كتشوفوا هانتوما التحت يعني نفس الشبكه اللي كاينه في الكم كاينه حتى التحت.
وهذا السروال ديالها تا هو فيه الشبيكه من تحت والاستيك، يعني اي وحده يجيها. هانتوما كيفاش طالعه. بصحتك اختي نهاد، غتجيك غزاله تبارك الله. دوري هكا المشكل غادي دار فيه لون، ولا نهضر نقول هادي راه لون ولا هذا